هللوا للرب يا جميع الأرض، هللويا. التجسد وتأله الإنسان. أعطوا مجدا لتسبيحته، هللويا. سبحوا. فأصبح الإله والإنسان معا في آن واحد. أرسل الرب خلاصا لشعبه، اسمه قدوس ومرهوب، هللويا. حتى نشرح ونفهم أكثر ونستوعب أكثر معاني التجسد وإلى ما يهدف التجسد ولماذا تم التجسد، لازم نتذكر أولا الخلق فالسقوط، ثم يتضح لنا ثالثا التجسد لماذا تم. بشكل مختصر وسريع، كلنا بنعرف الله خلق الإنسان على صورته على مثاله. يقول في الكتاب المقدس: وقال الله لنصنعن الإنسان على صورتنا ومثالنا. إذن الله أكرم الإنسان لدرجة لا يعبر عنها بكلام بشري، فخلقه بشكل متميز عن سائر المخلوقات. ما جبله فقط من التراب بيديه، ولكن نفخ فيه من روحه القدوس، أعطاه من جماله الإلهي. ولهذا يقول أحد الآباء: إن مجد الله هو حياة الإنسان. من شدة محبته للإنسان جبله بإيديه، يعني طلع الإنسان من بين إيدين الله، فأعطانا أن نكون على صورته حتى نسعى أن نصل إلى مثاله. خلق الله الإنسان بهذه الكرامة، بهذا النور، بهذا المجد، أن يكون محاطا ملفوفا بالنور الإلهي، بالمجد الإلهي. في شيء تاني صار بعد هذا الأمر. الإنسان اختار البعد عن الله عندما عصى الله، وهذا ما نسميه السقوط. فسقط في وحلة الخطيئة وتغرب عن مصدر الحقيقة والوجود أي الله، تغرب عن ذاته وخرج خارج الفردوس، مثل ما كلنا بنعرف قصة السقوط. هذا الإنسان إذن المخلوق على صورة الله، والذي كان يتمتع بالسيادة، بالحرية، بالحكمة، بالفهم، بالاستنارة، بالنور، بالمجد الإلهي، خسر. ولهذا نقول من نتائج السقوط 3 شغلات أساسية صارت. أولا، تصدعت علاقة الإنسان بالله. كان الإنسان محور حياة الإنسان هو الله. وقت الإنسان اختار البعد عن الله صار يخاف الله ويهرب من وجه الله. من شان هيك بنقرأ بالكتاب المقدس إنه وقت سمع وطئ قدمي الله هرب. ما هيك آدم وحواء اختبأا، صاروا يخافوا من الله لأنه شعروا بخطيتهم. هذا أول أمر. ثاني أمر، تصدعت علاقة الإنسان مع ذاته. الله خلق الإنسان سيد ليس عبد، خلقه في الخير، في المجد، في النور. الإنسان بعد السقوط عرف التفتت في شخصيته، في كيانه. الإنسان عنده إرادة، عنده رغبة، عنده شهوة، ميل. كل قوات داخلية للإنسان قبل السقوط كانت متجهة نحو الخير، نحو كل ما هو صالح، نحو كل ما هو خير، نحو كل ما هو إلهي. بعد السقوط دب الفساد إلى طبيعة الإنسان، فأصبح هذا الإنسان يفكر في أمور أرضية عوض ما يفكر فقط في أمور سماوية. صار يشتهي ليس كل ما هو حسن، وإنما يشتهي أيضا ما هو عاطل أو سيء. صار يريد الرذيلة وليس فقط الفضيلة. ولهذا خلونا نتذكر هون كلنا المقطع اللي بيقوله الرسول بولس، أنه الإنسان يفعل ما لا يريد، في قوى تتصارع في داخله، بينما هو نظريا في ضميره في وجدانه يريد الخير، ولكن كأنه في شيء عم يشده لحتى يفعل الخطيئة أو الرذيلة. لم تعد هالقوى الروحية، هالملكات الروحية النفسانية في الإنسان كلها متآلفة حول بعض البعض حتى تكون متمحورة حول الحياة الإلهية، وإنما دب التشتت في داخل الإنسان.
وهذا بنختبره كل واحد منا بحياتنا. ممكن أحيانا معين الواحد منا يكون قاعد بمكان معين، قاعد بالكنيسة، أو عم يقول أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، بيكون عقله مدري وين طاير بنفس الوقت عم يفكر بشي تاني.